السلام عليكم خوتي العزاز، تبارك الله عليكم ومرحبا بكم في هذا المقطع الجديد على قناة الروبيو تي في. مده طويلة الاخوان ما حطينا لكم مقاطع في القناة ديال روبيو تي في. السبب اخوتي الرئيسي هو غلاء الاسعار، كما كتشوفوا كلشي غلا الاخوان. عرفتي راه الزريعه هي الاخرى، وكانت كنا كنشريوها ب 7 دراهم 6 دراهم، ولات كدير اخوتي 12 درهم 10 دراهم. الزوان المكركب ولينا كنشريو ب 15 درهم، كلشي ولا غالي. لذلك الاخوان انا تقريبا راه بعت جميع الطيور، بقات لها شي حبات قلال. ولكن الاخوان اللي خلاني نرجع هو التعليقات الرائعة ديالكم والتعليقات اللي كتحفزني صراحة الله، رغم ان القناة راه ما فيها والو، يعني ما كتربح فيها والو، ولكن بغينا نولعوا الاخوان وبغينا نتولعوا حتى حنايا، وان شاء الله غادي نبداو من جديد وغنجيبوا طويرات جداد باذن الله تعالى. كنتمنى الاخوان تشجعونا، كنتمنى تدعمونا بالضغط على زر الاعجاب، ونتلاقاو مور الفاصل باش نواصلوا المقطع الرائع ديال هذا النهار. وبامسي راه توحشكم الاخوان، كيحييكم بامسي، موجد لكم مفاجاة رائعة جدا غتعجبكم ان شاء الله، غنوريكم في الفيديو القادم ماشي هذا الفيديو هذا، ونتلاقاو ان شاء الله مور الفاصل. الاخوان تبارك الله عليكم ومرحبا بكم الاخوان من جديد. كما كتشوفوا اخوتي المنظر كئيب شي شوية. من بعد اخوتي كانت هاد المحميه عامرة بالطيور، دابا اخوتي راه ولاو فيها غير خير شي حاجة قليله ديال الطويرات، ولكن رغم ذلك ان شاء الله غادي نبداو ونديروا محتوى زوين ان شاء الله. غادي ان شاء الله نبداو بداية احسن من الاول. رخيت اخوتي على الدنيا بزاف، راه طلع لي الدم اخوتي والله الا كرهت انايا هذا ال domaine ديال الطيور، لان اخوتي مسخت هاد الشناقه ما بقاو ما مخلين حتى شي حاجة بلاصتها، غيقتلوا هاد الولاعه ديال الطيور. ولكن رغم ذلك حنا نحاولوا ان شاء الله في هاد القناة نحبوا لكم الولاعه ديال تربيه الطيور، والولاعه ديال الجليسه مع الطويره تاعك، وكتجلس وتشرب واحد الكويس ديال اتاي ولا الكويس ديال القهوة، وتشوف الطويرات ديالك بخير وعلى خير، توكلهم تدريسي الطويرات. هادشي اش كنقلبوا الاخوان باش الانسان يخرج شوية من الروتين ويخرج شوية من داك الضغط النفسي اللي كتخليه في النفس الحياة اليومية. فالاخوان دابا ان شاء الله اول حاجة غنديرو هو ما نحيدو هاد الروينه ونيطوايو هاد الدنيا باش النفسية خوتي تحل، وباش ان شاء الله نبداو نصوروا لكم حلقات جديدة على قناتكم روبيو تي في. الاخوان السي محمد ها هو كياكل لنا الزريعه ديال بامسي، وبامسي راه كنشوفو كياكل الزريعه ومقلق ما عجبوش الحال. ها انتم الاخوان قالوها شوية وقولوا تحرك بحالك بعد لي من الزريعه ديالي. ودابا الاخوان غنشطبوا ان شاء الله هذا المكان كامل ونقيوه مزيان ان شاء الله، نطريطيوه. سير بدا سي محمد، بدا خويا، بدا نطوي لنا الدنيا، الله يسهل عليك. دابا خوتي نضينا الارضية، الفريخات ديالنا راهم بخير. سمعوا الخوت هنايا كاين واحد الصوت هنايا، عارفين هو؟ ها انتم المفاجاة الاخوان ديال الحلقة ديال هاد النهار هو اننا ان شاء الله غنشوفوا الجيل الجديد هذا الفريخات ديال الزبره الاخوان. دابا خوتي ان شاء الله بالنسبة لل perroche وقيلا غنحطها في القفوزه، وان شاء الله باش نديروا واحد العشه ديال الزبره، غنديروا غير الزبره وال calopsitte فقط، الزبره و calopsitte، ونخليو معاهم داك الذكير ديال اليمام الماسي. كانوا اخوتي راه مشاو لي دوك ثلاثة البيسات كلهم مشاو لي، جوج ماتوا وحده هربت، جوج هربوا وحده ماتت، الذكير مات للاسف الشديد الاخوان. وهادو اخوتي راه الفريخات ديال الزبره، هذه النتيوه الكبيرة، هاد الذكير هو هذا راه كينقز، هاد الذكير والنتيوه شفتوه ها هما، اللهم بارك. ها الفريخ الاول شوفوا اخوتي عليها طفرة فيه كي دايرة زوينة، فيها الابيض والقهوي. ها انتم الوليد، اول وليد ها هو، شفتوها الاخوان؟ ها هو الوليد الثاني هو هذاك، راه تا هو فيه واحد اللوين ناضي بزاف، بيروشات. راه الولد الثاني اخوتي قهوي كيشبه لباه، الوليد الثاني كيشبه لباه اولا غيكون ان شاء الله normal. الاخرين راهم جاو طفرات زوينين شفتوهم راهما، ومازال ان شاء الله ندخلوا اخوتي نويعات اخرين ديال الطيور من غير الزبره ان شاء الله، ندخلوا بحال الشكل ديال ال moineau ونجيبوا داك ال golden تا هو راه زوين. داك الطوير الملون. غنحاولوا ان شاء الله نديروا هاد les mandarins، غنحاولوا نكثروا منهم ان شاء الله الى كتاب. شوف اخوتي بامسي، بامسي دري محمد دخل هاد الربيعه كياكلها، سلام منا هو يبدا يقسم لنا حتى هو. ها انتم شوف بامسي اش كدير، اش كدير؟ غضرك بامسي، حيدها له، حيدها له بغيت تضر، حيدها له بغيت تضر. دابا نجيب لك الخصه بامسي، دابا نجيب لك الخص صافي. بعد من داكشي، بعد من الزبل، حيد سير، حيد حيد، بعد من الزبل بامسي، بعد من الزبل، بعد من الزبل راه تمرض، بعد سير سير حيد، سير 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 حيد. بامسي خصو الزريعه، وحنا غنجيبو له زريعه الاخوان. يلا سير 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 لعشك، سير لعشك اصاحبي. هاك زريعه، لا سير حمار. انا نجيب الزريعه، صبر اجي بامسي، اجي زيد، هاك هاك، هاجي هاجي، ها زريعه، اجي تقصي، اجي كون زريعه، كون زريعه في غادية المشاغب. اجي هنا الحمار. ولكن غندير واحد القضية خوتي، هو ان شاء الله غنعزل دوك الفراخ ديال ال perroche كلهم، غنعزلهم في القفوزه باش ان شاء الله الزبره تعيش بخير في القفوز في وسط هنا في هذا الفضاء الخارجي. دابا عندي واحد الجويجه هنايا عند الوليد، عند البيض، ما بغيتش نحرمها من هنايا، خليها تتفقس تخرج البيض ديالها، عاد غادي نطرق على ال perroche ونطلق الزبره ونجيبوا انواع اخرين ديال الطيور. يلا خوتي تبارك الله عليكم، نتمنى تشجعونا مع البداية. الاخوان اللي دخل يدير like الفيديو، كلشي اللي وصل معنا لهذا الفيديو يجاوب على سؤال الحلقة. سؤال الحلقة الاخوان، شنو تبغيو؟ واش نخليو ال perroche مع الزبره او نعزلو نخلي يعني ال perroche في قفوزه ونخرج الزبره تخرج برا، لان الزبره ان شاء الله هي اللي غنكثروا منها هي وطيور ال calopsitte، وغنجيبوا كذلك الفيشر ان شاء الله الا كتاب توفرتنا الفلوس راه غنجيبوا حتى الفيشر الاخوان باذن الله.